Yeah. Ay. Every day عقلي يخمم باش نصوفي ماما every day. صحابي بغاو ال money عمرو المالا every day. عقلي يخمم باش نصوفي ماما every day. صحابي بغاو ال money عمرو المالا every day. مرحبا بكم في مروش Live TV، هذه المرة من مونتريال. السلام عليكم، صباح الخير عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ معكم مروش من جديد. هذه مرة راح نروح نكتشفوا مع بعضنا مدينة جديدة، مدينة راني عايش فيها دركا. كنت عايش في مدينة أخرى، دركا رحلت راني مدينة جديدة، مدينة موريال. اليوم راح نديكم تكتشفوا موريال، بصح كاينه مفاجأة. المفاجأة اللي عندي اليوم هي انه جانا ضيف. ضيف هذا c'est un youtubeur، حتى هو vlogueur algérien معروف خير مني، عنده بزاف مشاهدين. جاني ضيف من ماريكان، راح نكتشفوا مع بعضنا ان شاء الله مدينة مونتريال. السلام عليكم، السلام ورحمة والإكرام، صباح الخير عليكم، أصبح له أصبح الملك لله. عرفتوه ولا ما عرفتوش؟ معنا جواد خويا مروش. جواد راه جانا من ماريكان، من نيويورك. جا البارح في البيس مسكين 10 سوايع. شحال 10 سوايع؟ 10 سوايع البيس هذا، وكل جا باش يشوفنا. يا خويا نقول له بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا، الله يحفظك، ومرحبا بك في مونتريال. والله ومرحبا بك في كندا. الشرف ليا كبير والله نتعرف عليك. بارك الله فيك خويا، والله ما قصرش من البارح، راه دايرني على العين والراس، ها كدها كان واجب. بارك الله فيك والله العظيم. هذا واجب لازم نديروه يا اخي العزيز، هذا واجب كيجينا احنا ضيف لازم نتهلاو فيه. الله يحفظك. ها دينا المشاكل ولا. هيا نروحوا، واش نروحوا دوك نديروا؟ الحاجة الاولى نروحوا نديروها، نروحوا نفس قهوة، مازال ما سقاويناش، نروحوا نفس قهوة خوتي، breakfast من بعد نكملوا، من بعد نروحوا نديروا الجولة تاعنا في مونتريال. او بدا البرد على بالك، الله بديت نحسلو. هيا تشاو. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? And now, you know, I lose my own sight. My love is out of my mind, and you are not more than a dream. جواد oui، سكوا في ستاربكس. ستاربكس كيف في امريكا نديروا حاجة جديدة. هيا نروحوا نديو Tim Hortons ان شاء الله. نديكم تفطروا في Tim Hortons اللي هو حاجة canadienne. So wait, yeah wait, can you even hold me? Hey, oh hey. ماشي، انا دينا خويا جواد يفطر في Tim Hortons. بارك الله فيك على breakfast. هذه شو؟ hash brown وبيض، او فيه الحلوف يلعبها برك. وش هو هذا؟ هذا القهوة الشائعة في كندا، تعلمتها من عندك. Tim Hortons كيما ماكدونالد كيما، mais هذه canadienne. Tim Hortons هذا بكري كان joueur تاع هوكي، ومن بعد دورها business. شافني ما فيهاش الدنيا هذه، الدنيا ما يقرايه ما والو، واحد يحشي لك. لقاء ثلاثة تاع Algerian vloggers في نهار واحد. الثالث وريته، الثالث ورع، ثلاثة في التليفون. عرفتوه ولا ما عرفتوش؟ قسومة من برشلونة، وما يحملهاش غير عيط déranger فينا. روح خلينا، روح بركا ما déranger فينا. جواد عطيني جواد مع وحده او مع وحده ومع وحده، راح يتزوج يبقى هنا يدير l'affaire. ما تقولش رانا بعد الجزائر ما كان والو، خلاوه بقهوه. من خلال تجربتك الامريكان، واش هو الجانب السيء تاع امريكا؟ العمل لساعة طويلة، لأن في أمريكا عندهم مبدأ time is money، كل ما وفرت الوقت تاعك للعمل راح يزيدوك الأموال، فالناس تجري وراء الأموال بزاف، ونسبة stress طالع بزاف. أصعب حاجة في أمريكا في الأماكن المكتظة السكن غالي بزاف، غالي بزاف. I'm not more than a dream. So wait, yeah wait, can you even hold me? Hey, oh hey. جواد. Oui. ما قلنا لك كيفاش تلاقينا. باش تعرفنا. خبرونا قصه، خبروهم. هيا روحي. نقول انا ولا انت؟ هيا قلت، هيا انت اللي راك ضيف تقول. Bon، مروش كنت متتبع كان يتبع الفلوغات تاوعي. كنت وانا نتبع. ايضا كنت نتبع الفلوغات تاوعه، بصح ما كانش هذاك ال contact بيناتنا. كان يتقار علينا شوية تعرف. الى ان جا واحد الوقت درت فيه publié story تاع الطعام في الجمعه، بما انا رانا في الغربة فتعرفوا بلي الطعام توحشوا. ف commenta لي قال لي يا خو، شنو قلت لي؟ هلكتونا. هلكتونا هلكتونا، زعما جوعتونا. فمتى ما درنا ذاك ال contact والحمد لله تلاقينا. وهذا الشيء مروش بغى يحكي لكم عليه، كيفاش هكا les vlogueurs يتلاقوا. والله واحد من كما يقول احنا من الاهداف تاعي ولا مشاريع. مشاريع ال projet، واحد من المشاريع تاعي، ال projet تاعي ان شاء الله حبيت نتلاقى مع كامل les vlogueurs algériens اللي كاين في العالم كامل. ان شاء الله نديروا شوية dédicaces ليهم ولا؟ ها كاين بزاف. تلاقي bon، تلاقي déjà مع كمال، الله يذكره بالخير، تحياتنا كمال. تحياتنا. انسان روعه روعه، انسان كمال. كمال الابيض. كمال الابيض. انسان روعه. بوتاف، حبيب بوتفليقه. تلاقيت مع كمال، تلاقيت مع خونا جواد، كاين بزاف، كاين منذر في اليابان حبيت نتلاقى معاه، جمال حبيت نتلاقى معاه، قسومه برشلونة حبيت نتلاقى معاه. كاع. كاين بزاف ودي ما نشفاش. كنا نتكلموا انا ومروش، قلت له هنايا باللي الناس اللي عندهم هوايات، كاين هوايات بزاف عندهم كيفاش يتلاقوا، عندهم واحد par exemple واحد ال application يقولوا لها Meetup، تقعد على حسب الهواية تاعك تلقى الناس اللي يديروا الهواية تاعك وتتبادل معاهم الشغف وتتبادل معاهم هذاك حب الهواية. كيما انا مثلا او جواد، اخي جواد، وش هي الحاجة اللي sorry، وش هي الحاجة اللي خلاتني نتلاقاو نشتركوا في هواية واحده. Days of thunder I hear, they come when you're near. Why must all that I touch always fall into dust? We are fluid like the ocean waters, but you only crave for solid ground. مونريال هي عبارة عن جزيرة جاية على نهر سان لورنس. الناس اللي كانوا ساكنينها بكري يسميهم Iroquois. ومن بعد شكون اكتشف مونتريال هذه؟ اكتشفها الرحالة ولا الكشاف الفرنسي جاك كارتي. جا كان يحوس وجا فات منا باش يحوس على الطريق باش يروح لاسيا، واكتشف مونتريال هذه في 1500 وحاجه، في 553 35 ولا عفسك. المهم في 1500 اللي اكتشف مونتريال هذه. Donc هما الناس اللي سكنوا الاولين هما les Français. على تلقى هنا يهضروا بزاف، bon على هذيك اللغة الرسمية هنا في la province هذه هي الفرنسي. هذاك الاعلام هاك تشوف فيه هو الاعلام تاع اللي يمثل مونريال. اذا لاحظتوا فيه خمس رموز، الرمز هذاك جاي في النص الصفر هذاك يمثل السكان الاصليين تاع كندا، هذاك الرمز الازرق يمثل les Français، الاخضر يمثل l'Irlande، وهذيك النواره هذيك الورده هذيك الحمراء تمثل الانجليز، هذيك الزهرة الموفايك تمثل l'Écosse سكوتلاند. تسمى هذو هما السكان الاولين اللي يسكنوا مونتريال. مونريال تشوفها style européen، صح ولا جواد؟ منطقة والله منطقة أوروبية، داني الحس تاع لندن، كأني في لندن. هاك شغل surtout اليوم راهو الأمطار. بلدة أوروبا. Donc أول حاجة تلاحظها كي تشوف كي تكون في مونتريال هو تحس بلي راك في مدينة أوروبية وليس في مدينة شمال أمريكا الشمالية. الحاجة الاولى اللي الحاجة الثانية اللي remarquيتها هنايا في مونريال par rapport وين كنت بكري، انه كاين la vie sociale، كاين تشوف بلي كاينه حيويه، تلقى بحسب بلي ville dynamique، تشوف الناس تمشي، les touristes، par rapport وين كنت بكري شغل مدينة ميته ما فيها والو. حنا كجزائريين نحبوا la vie sociale هذيك، نحبوا وين كاين الغاشي، نحبوا وين نشوفوا كاين الحركة. دوك نهبطوا منا كاين ال port تاع موريال، نضربوا فيه طله. عباك ال vlog تاع خسرة ديال وش يوم مخلط. بصح يجي شباب مخلط والله ساعة من يجي. والله وش يوم مخلط. ما حضرنالاش والله، ما حضرنالوش. انا déjà موريال ما نعرفهاش كما قلت لكم على الاول، موريال ما نعرفهاش، راني جديد فيها، عندي غير 3 سمانات. يعني سمحوا لنا ما صورناكوش بزاف لانه حتى الجو يعني ما يسمحش باش تصور. جيتو هنايا مونتريال، هذا ال port هذا جيتو في الليل، donc ما نشوفش مليح. جيتو في الليل موريال عباك موريال في الصيف زاهيه موريال في الصيف. او عباك يديروا الحفلات يديروا كلش، même حتى الجو يعني جو هايل. الصيف موريال، اللي حاب يزور موريال اروح في الصيف، الصيف ما تشبحهاش هايلة. خوتي على بالكم هذه هي ال deuxième fois نسي ندير vlog هنا في موريال وطيح الشتا. والله c'est la deuxième fois. Bon الشتا راهي قوات وراني تشمخت، كنت ندير hyperlapse، كنت ندير في ال hyperlapse طاح الشتا شمخت، لازمنا نهربوا. Bon درك راه نروحو نتغداو. واش راح ناكلو؟ ناكلو poutine، اكله تاع كيباك معروفة بزاف. Poutine اي واحد يجي لموريال ولا يجي لكيباك لازم يذوق ال poutine هذا. واش هو ال poutine؟ دوك نديكم تشوفوا واش هو ال poutine، بصح la plupart يكونوا يعرفوه على بالي. ها مطرق عباك خاوتي، عباك واش هو؟ نحسب روحي راني في فلوكه، شمخت من الداخل، رجليا تشمخوا على بالك. والله لا تشمخوا. هاي هنا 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 فالنتين هنا، هذا كذا هو رخيص فيه. والهارد 34. Holy crap. Holy man. هذا هو ال poutine، la poutine du Québec، la poutine du Québec ولا poutine québécoise. Pas mal. الحمد لله. واش رايك في ال poutine؟ والله غير هايل، هايل بزاف، malgré ما فيه والو يا جدك، شتو؟ ما فيه والو، frites fromage و gravy هذاك la sauce هذيك. السر راه في la sauce انا جاتني. قلت لك malgré ما فيه والو بصح بنينه يا جدك. الله bref خلاص والله في زوج خلاص، وخلاص 10 دقائق الاولى خلاص، même pas 5 دقائق، جوج وما جوج. راح نشري les souvenirs باين صح، touriste، اسمع ال touriste يو بيبنا منو بصح راه يروح شري les souvenirs على بالك. Touriste واش راح تشري touriste؟ Souvenir جا من امريكا ماشي souvenir، Souvenir Touriste يا واش شري؟ حاجة فيها رمز تاع كندا، حاجة تاع كندا. الدنيا انا راني فيها رمز تاع كندا. راني عندي مشكل. روح. شنو انت راك قصير وانا طويل؟ ايوا مانيش نلحق والله كاين. والله بعد الكاميرا بعد تمشي هكا واش بعد ما عنديش لا غير بيدك هكا خير. تاريخ الله راه وانا قدام علي. Can I borrow? Can I have it? Yeah. No. What for what? Can I borrow this? Can you give it to me? It's hotel. Okay, thank you. ما جبناش قش تاع الشتا، جبنا حنايا زعما كشغل عندنا موعد. Date، شغل عندنا حنا ال date، جاي لابسين les classiques وجاي عند جاي نديرو date في والله راه يتمسخر بينا هذا. وقلت لك الصباح يا ولدي اذا كان concert تاع الغاشي هذا خويا. ها؟ تاع الغاشي هذا عندكم؟ عندهم واقيلا حفلة ولا concert ولا حاجه. Bon، نروح نسقسيو، لقينا غاشي هنا بصح ما بايش تاعش. نروح نسقسي نقول لهم واش عندكم هنايا، واش ما كاين حفلة ولا اذا كاين حفلة ولا كش عرس ندخلو. Bon، سقسينا قال كاين show هنا تاعش ما نعرف، ندخلو. واش ندخلو نديرو؟ Show ولا ندخلو نشوفو الراس. لا ماشي تاع show حنا. بهدلتنا يا صاحبي، تهدي les Algériens المهم تاع مسرح، المهم تاع les musées. انا jamais شفت واحد algérien يدخل ال musée. شو تدخل ال musée في حياتك؟ تقسيك كاش ما شفت من تا ولا صحابك شنو نهار دخلتو ال musée في امريكان؟ Jamais دخلت لها في انجليز خدت باطل. حتم باطل. عبالكم واش كاين هنا؟ كاين واحد الاجتماع ضربوا عليهم طلع عليك ticket. على بالك واش دار؟ حرق في ال direct. There's light probably there, huh? Yeah, in the green light. Yeah. So it changed nothing. You have a piece of ID? Yeah. What's happened? What's happened, dude? جزائري قطع feu rouge. ترى شوف حاجه الاولى، شوف النواظر كي راهم، النواظر راهم مضبين. روح. Feu rouge, c'est vrai قطعته كان احمر بصح ما والفش امريكا. حرقتو تسوق ولا تمشي à pied؟ حرقتو. حرقت à pied à pied، هاي لا الطريق اللي حرقت منها هاني. حبسوني la police، قالوا وين تسكن؟ قلت لهم في ماريكا. قالوا في ماريكا ما عندكمش ال light. بصح والله لا متبدل شويه، ما مختلف، زعما ال design تاعها مختلف على بها. وكون داروا لي procès، يديروا procès هنا. ديروا procès، وقيلا 80 80 دولار ولا 160 دولار. نستعرف نخلصها normal parce que غلط واحد يستعرف، سامحونا. هذا الكافي هذا جانا الماريكان يحس فيها كي الماريكان يصدم direct، طع direct. انا موافق نقطع، ما نكذبش عليكم، انا موافق نحرقها، ما يحكمونيش برك، ما على باليش بها. بصح نقول لكم حاجه، درك على بالي بها ما نحرق jamais. اخ 80 دولار اخويا بابا بابا بابا. ما روماركيتيش حاجة ولا يستنى درك كي الغاشي، ها الغاشي كاع راه يستنى، الغاشي كاع راه يستنى، هو ولا يستنى. روح روح اقطع اقطع خلاص هو خضر. طاي خضر. إيه. سير. هو ابراهيم. كان يسينيالي خضر. ولا يستنى ولا يستنى ولا ما يحرقش، sinon ما يروحش. خاطر غير 80 دولار تربح ال retour تاع الفيس باش نولي فيها.